آخر موضوع إن شاء الله هو الهارد ساوند سبيرومتري. بالنسبة للهارد ساوند تقدرون تعتمدون على هذا المخطط مالتي، فقط عبارة عن هاي الصفحة وهاي بس اثنين هن. فالهارد ساوند تجي عملي. شلون تجي؟ نجيب لك فولنتير، تمام، وهذا الفولنتير انت عليك انه تفحصه. اقول لك اسكولتيت دي تشيست او اسكولتيت دي بريكورديوم. شو دا اقول اسكولتيت؟ لا تسألوني بالامتحان شنو يعني اسكولتيت. معناها افحص قلب المريض، يعني اسكولتيت دي بريكورديوم. اوكي، شلون ما علمتكم باليومي بالمختبر؟ اول شيء create a patient introduce yourself، هذا نعرفوهن، ما راح اطالبكم بيها، يعني هي ماكو وقت. فرأسا نسوي انسبكشن المريض، انسبكشن ما تطول ثانية. اوكي، رأسا بس تباوع على التشست. شو تقول لي نو سكار نو ديفورميتي ونورمال بريثنج بس. شوف شلون سريعة، نو سكار نو ديفورميتي اند نورمال بريثنج. وراها تبدي تسوي بالبيشن. شلون نسوي بالبيشن؟ اول شي لازم تتحسس الانجل اوف لويز، external angle اللي كلكم حسيتوها وقت يعني بالعملي، اللي هي صايرة corresponding to the second rib. لازم تتحسسوها وتحسبون من عندها، تحسبون second intercostal والثird intercostal والفورث لحد ما توصلون للفيفث. بالفيفث intercostal space meticular line. لازم تسوون palpation للابكس فيت، تحسوها بيديكم بصابعكم. اوكي، تحسون الابكس فيت. حتى لو ما حسيتوها ما يخالف، بس المهم خلوا ايديكم هنا جو النبل. اوكي، على مود انه اعرف انه انتو تسوون بالبيشن الابكس فيت. وراها تلبس السماعة، تخلي لي السماعة على كل الاماكن اللي عرفناها باليوم، اللي هي المايترال اريا، تمام، الايورتيك اريا. اول شي خلينا نبدأ من كيفكم تبدون من المايترال، تبدون من الايورتيك عادي، بس المهم تمشون سيستماتيكلي، لا تطفق. اذا تطفق غلط. فتبدي يا اما من الايورتا، بعدين البلمونري، بعدين من الترايكاسبيد، واخر شي المايترال. او تبدي من المايترال تروح للترايكاسبيد، بعدين بلمونري اريا، واخر شي ايورتيك اريا. واضح؟ هاي هي شلون تفحص ككل. تمام. احتمال يزود وقت، يعني يسألوك اكثر بالشفوي، يقول لك الاس 1 منين جايه؟ اس 1 اللي هي عبارة عن closure of شنو؟ of atrioventricular valve. تمام. الاس 2 مين جاية؟ closure of semilunar valve. زين، هذين الاس 1 والاس 2 طبيعيات؟ اي طبيعيات. اكو بعد اصوات اضافية؟ اي اكو اصوات اضافية اللي هي اس 3 واس 4. اس 3 واس 4 هنا مكتوبات. شنو تعريف الاس 3 وتعريف الاس 4؟ مهمات جدا، تمام، مهمات جدا. الاس 3 هو rapid filling او rushing of blood which causes the vibration of ventricular wall. هذا تعريف الاس 3. اذا اجيب لك بالسؤال define، مو بهاي المحطة، بغير محطة، احتمال اجيب لك سؤال define اس 3، انت تكتب لي هذا التعريف اللي هو عبارة عن سطر واحد. rushing of blood which causes vibration to the ventricular wall. بس هذا اللي اريده كتعريف. زين، الاس 3 اذا اجيب لك صورة مثل هاي، صورة بالضبط نفس هاي، امسح لك الاس 3، اكتب بس اس 1 واس 2، واخلي هاي العمود مالت مالت الاس 3. اريد من عندك تكتب لي هاي اس 3 لو اس 4. فانت لازم تعرف وحافظ انه الاس 3 تجي ورا الاس 2، اس 3 تجي ورا الاس 2. اذا جبت لك هاي الصورة الثانية انه ماسحت لك الاس 4، اوكي، واقول لك هاي اس 3 او اس 4، انت لازم تعرف انه الاس 4 تجي مباشرة قبل الاس 1. واضح؟ اسبابها الاس 3، قلنا الاس 3 it could be normal او could be abnormal مثل ما حكينا باليومي. الفسيولوجيكال كوز مثل البريجنانسي والاثليتكس. الباثولوجيكال كوز such as heart failure and mitral engorgement. اوكي، الاس 4 تعريفها ايضا مهم، اللي هي contraction of atria against stiff ventricle. هذا التعريف كامل اريده، اي كلمة من هذني ممكن يسوي خلل بالتعريف. يعني هي contraction of atria against stiff ventricle. اوكي، وضحت الصورة.
وهم بها أسباب. it is دائما يعني it is always pathological، ما بها أسباب physiological، يعني هي دائما فالشي مرضي. أسبابها 4 اللي هي hypertension، aortic stenosis، والhypertrophic cardiomyopathy، والcoronary artery disease. هاي بالنسبة للهارت ساوند. فحاولوا تتدربون على الهارت ساوند. ما حتى لو ما عندكم سماعة، مو إلا شرط عندكم سماعة، أي شيء يعني حاولوا تفحصون به. تمام. المهم تتدربون. شلون ما يعني أنا أعتقد كلكم دربتكم باليومي إنه شلون تفحصون البريكارديوم. زين، عندنا موضوع البولمونري فاكشن تيست، عندنا 1000 من مرة، وامتحنا بيه آخر شيء، كل الجروبات امتحنت بيه، وقلت لكم شنو الشيء المهم أثناء الامتحان. ونفس الشيء هم هسه راح أعيده، راح أقول لكم نفسهن. هذا السلايد مهم، الانديكيشن، اليوزز نفس الشيء، الانديكيشن أو اليوزز هو نفس الشيء، فهن 5 حظا 5. اللونج فوليوم تعاريف هذني كل وحدة بيهن تعريف كامل، واللونج كاباسيتيز كل وحدة بيهن هذن يعني تعريفهن كامل أريده، يعني مو فقط إنه مثلا الفيتال كاباسيتي is equal to the يعني inspiratory reserve volume plus tidal volume plus expiratory reserve volume. فإذا جبت لك بالسؤال مثلا، إذا كان السؤال مثلا functional residual capacity is equal to فراغ، تمام، أنت تكتب لي expiratory reserve volume plus residual volume. الحجم ما أريده، أوكي، بس تكتب لي يعني هو مجموع شنو وشنو إذا equal. بس إذا ما كتبت equal يعني كتعريف كامل، أقول لك define the functional residual capacity، تكتب التعريف من البداية is the volume of the gas that remain in the lung at the end of the passive expiration and it is equal to the expiratory reserve volume plus residual volume. أشوف أنا شنو حسب اللي نتفق عليه وشنو ممكن نجيبه. فهذا السلايد مهم، هذا مهم، وهذا مهم. يبقى عندي هذا السلايد، هذا هم شرحناه باليومي وهو نفسه ذاك، فبس أريدكم تفهمون المخطط شلون ماشي. يعني مثلا هذا السماعة يتأشر هنا ولا أي جيد. مثلا هذا بالأحمر هو تايدال فوليوم، هذا أخلي بغير لون أخضر، اللي بالأخضر هو الانسبيراتوري ريزيرف فوليوم. فاحتمال أجيب لك أشير لك بس على هذا التايدال، بس على الأحمر، أقول لك شنو هو هذا، أنت تكتب لي بس تايدال فوليوم. احتمال أجيب لك بس هذا الأخضر بس مأشر على هذا الأخضر، فأنت تكتب لي inspiratory reserve volume. واضح؟ إذا جبت لك مثلا capacity، مثلا هنا خليها باللون البنفسجي، سويت لك تأشيرة هيج، تأشيرة على هذني، يعني تأشيرة على residual volume plus expiratory reserve volume، أشرت لك هيج السهم. يعني شنو أريد من عندك؟ يعني أريد مجموع هذين الاثنين شنو اسمهن؟ مجموع الريزيدوال فوليوم بلس اكسبيراتوري ريزيرف فوليوم يعطيني شنو؟ فانكشنال ريزيدوال كاباسيتي. يعني أنا أريده من عندك الجواب هو يكون مثلا فانكشنال ريزيدوال كاباسيتي. واضح إن شاء الله؟ هذا صورة الجهاز، أخاف يجي بالعملي هذا الصورة حفظوها، هاي أو شنو أو هاي الصورة هي نفس الشيء. هاي الصورة هي صورة الجهاز هذا السبايرومتري. خاف اجيب لك صورته بالامتحان اقول لك شنو هذا الجهاز، انت تكتب لي سبايرومتري، سهلة.